السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم محاضرتنا بعنوان الستريبتوكوكاي. الستريبتوكوكاي بكتيريا عبارة عن جرام بوزيتيف كوكاي 1 مايكرومتر in diameter. طريقة ترتيب الكولونيز chains or pairs usually capsulated، تحتوي على كبسول non-motile غير متحركة non-spore forming غير مكونة للسبورات. الأكسيديز of ستريبت هي نيجاتيف والكاتاليز أيضا نيجاتيف. طبعا نفرق الستريبتوكوكاي عن الستافيلوكوكاي، إنه الستافيلوكوكاي الكاتاليز تيست اختبار الكاتاليز بوزيتيف، بينما بالستريبتوكوكاي الكاتاليز نيجاتيف. فهاي الكاتاليز مهم جدا على مود نفرق الستريبتوكوكاي عن الستافيلوكوكاي. الستريبتوكوكاي can be classified according to، إذا طريقة تقسيم الستريبتوكوكاي تعتمد على الأكسجين requirement، احتياجها للأكسجين. قد تكون anaerobic لا هوائية مثل البيبتوستريبتوكوكس، وقد تكون aerobic اللي هي يعني هوائية or facultative anaerobic أو لا هوائية اختيارية اللي هي مثل الستريبتوكوكاي. إذا الستريبتوكوكاي ممكن تعيش بالهواء وممكن أن تعيش بدون وجود الأكسجين. يعني من أقول aerobic تحتاج إلى أكسجين، anaerobic ما تحتاج إلى أكسجين. facultative anaerobic يعني اختيارية، تقدر تعيش هوائية أو لا هوائية. نمبر 2 serology اللي هي Lancefield classification. نمبر 3 اعتماد على الهيموليسيس on blood agar، تحلل كريات الدم الحمر. طبعا أكيد هو على البلاد أجار لأن على كريات الدم الحمراء. هسه نشوف التقسيم هذا المخطط. classification based on إذن requirement for oxygen aerobic و anaerobic growth on like streptococci وجود الأكسجين on blood agar. وهنا anaerob الإكزامبل بيبتوستريبتوكوكاي، هنا ستريبتوكوكاي وهنا بيبتوستريبتوكوكاي اللي تكون لا هوائية. زين نجي على growth on blood agar. راح يتقسم عندي حسب الهيموليسيس، الألفا هيموليسيس والبيتا هيموليسيس والجاما هيموليسيس. الجاما هيموليسيس هو نو هيموليسيس، البيتا هيموليسيس كومبليت هيموليسيس يعني تحلل كامل، والالفا هيموليسيس هو الانكومبليت هيموليسيس اللي هو يكون بشكل جرين كلر، يكون حول الكولوني اخضر، بينما بالكومبليت يكون كلير. والنو هيموليسيس هو اصلا ما يعني ما تحلل، فماكو اي لون حول الكولونيز. التقسيم الثالث قلنا حسب اللانسفيلد جروبينج، يعتمد على السي كربوهيدرات انتيجين on cell wall. راح يتقسم الجروب from A to U عبارة عن 21 جروب، وبعدين انقسمه حسب the grafting type of group A on MTR proteins، راح يتقسم إلى أكثر من 200 type. هسه نشوف بالملخص إنه السيرولوجي of Lancefield classification streptococci حسب اللانسفيلد تنقسم إلى جروب A هي ستريب بايوجين، جروب B ستريبت أكالكتيا، وجروب C الستريبت اكويسماتيس، والجروب D الانتيروكوكس، والأذر جروب from E to U. Streptococci classified into many groups from A to K and H to U.
one or more species per group. أكثر قد يكون مو يعني species مو نوع واحد، أكثر من species بالجروب الواحد. classification based on C carbohydrate carbohydrate antigen of cell wall، يعتمد على السي كربوهيدرات بالسيل وول جدار الخلية. فتتقسم بشكل عام الجروبابل ستريبتوكوكاي والنون جروبابل ستريبتوكوكاي. الجروبابل هي A و B and D، تكون more frequent، بينما C و G and F تكون less frequent. النون جروبابل example ستريبت نيمونيا تسبب نيمونيا، والفيريدين ستريبتوكوكاي example ستريبتوميوتنس اللي تسبب caused dental caries اللي تسبب تسوس الأسنان. الهيموليسيس on blood agar، تحلل على البلاد agar. one of the most important characteristic for the identification of streptococci is the type of hemolysis، نوع الهيموليسيس. قلنا ألفا وبيتا وجاما هيموليسيس. الألفا هيموليتيك streptococci form green zone around their colonies، راح تكون زون فد منطقة خضراء حول around the colonies، حول الكولوني as a result of incomplete lysis، لأن تحلل غير كامل of red blood cell in the agar على الأجار. البيتا هيموليتيك ستريبتوكوكاي form clear zone، منطقة صافية clear around their colonies because complete lysis، لأن هنا يصير تحلل كامل ل red cell كريات الدم الحمراء. some streptococci are non-hemolytic اللي هي نسميها الجاما هيمولايسيس. الجاما هيمولايسيس هو non-hemolytic streptococci. إذن هاي 3 أنواع حسب الهيموليسيس on blood agar. نشوف واضحة بهاي الصورة. هاي البيتا هيموليسيس اللي هي الانكمبليت الكمبليت البيتا اللي تكون كلير زون. الفا هيموليسيس اللي هو مثل ما وضحنا تكون جرين زون لأن انكمبليت. شوفوا هنا خضرة بالالفا، بينما بالجاما شوف ماكو اي لون. شوف هسه هذا اللون الاخضر واضح. هنا منطقة صافية بالبيتا بالكمبليت. بالانكمبليت حول الكولوني يكون اخضر، بينما هنا نلاحظ هاي الكولوني نفسها، يعني الزرع البكتيري اقصد بيه. هنا نشوف ماكو اي زون حول الكولوني، ماكو اي منطقة تثبيطية لهذا هو البلاد اجار. ماكو اي منطقة تثبيطية حول الكولوني، فنسميه جاما هيموليسيس يعني نو هيموليسيس. بينما هنا نشوف هذا الخضار حول الكولوني واضح، وهنا المنطقة صافية حول الكولوني فبيتا هيموليسيس. There are 2 important antigen of beta hemolytic streptococci اللي هي C carbohydrate is located in the cell wall، تقع بجدار الخلية، والأم بروتين is the most important virulence factor. أكثر عوامل الأمراضية ذات الأهمية هي الأم بروتين، موجود بالستريب بايوجينز. it blocks phagocytosis، إذن يعني تمنع أو تسد عملية البلعمة، فما تخلي البكتيريا فاغوسايتس من قبل الفاغوسيتيك سيل، ما تبلع من قبل الخلايا البلعمية. Classification of Streptococci، تقسيم الستريبتوكوكاي. Number 1 البيتا hemolytic Streptococci. They are arranged into groups from A to U known as Lancefield groups، نسميه Lancefield groups from A to U on the basis of antigenic differences in C carbohydrate. قلنا Lancefield groups، مجموعة اللانسفيلد يعتمد على الاختلافات بالسي كربوهيدرات. Group A Streptococci example هو Strep biogenes are one of the most important human pathogens، اللي أكثر أهمية اللي تسبب disease بالهيومن هي Strep biogenes. They
are the most frequent bacterial cause of pharyngitis اللي يسبب نسميه التهاب البلعوم أو التهاب الحلق الفرنجايتس. Many strains have a hyaluronic acid capsule that is antiphagocytic. إذن وجود الكبسول اللي تحتوي على الهيالورونيك أسيد اللي تكون antiphagocytic يعني ضد عملية البلعمة، فتكون البكتيريا أكيد أكثر أمراضية. جروب B Streptococci هي Strep agalactiae colonize the genital tract of some women. إذن بالقناة التناسلية لبعض النساء and can cause neonatal meningitis and sepsis. إذن تسبب التهاب السحايا الولادي and sepsis اللي هو تعفن الدم. Group D Streptococci include enterococci and non-enterococci. الانتيروكوكاي are members of normal flora. إذن هو الانتيروكوكاي هو عبارة عن عضو بالنورمال فلورا الفلورا الطبيعية of the colon موجودة بالقولون and are noted for their ability to cause urinary biliary and cardiovascular infections. إذن تسبب الانفكشنز بالأوعية القلبية والبايلري بالبايل داكتس واليورينري بالجهاز البولي. Groups C, E, F, G, H and K to U Streptococci infrequently cause human disease. يعني هذه غالبا ما تسبب أمراض عند البشر. التقسيم الثاني هو النن، قلنا أولا هي البيتا هيموليتيك والثاني نن بيتا هيموليتيك Streptococci. Some Streptococci produce no hemolysis يعني ما تسوي أي تحلل كريات الدم الحمراء. Others produce alpha hemolysis. إذن من نقول نم بيتا هيمولايتيك نقصد بيها جاما اللي هي no hemolysis or alpha hemolysis. مهم مو بيتا. The principal alpha hemolytic organism are strep pneumonia اللي هي pneumococci and the virulence group of Streptococci example Streptococcus mutans. إذن هذول two examples as non-beta hemolytic. Streptococcus mutans synthesizes polysaccharides اللي هو الدextrans that are found in dental plaque موجود بالبلاك بالأسنان واللي هو and lead to dental caries تسبب تسوس الأسنان. إذن Streptococcus mutans مهمة بالدنتال كاريز عن طريق تكوينها البوليساكرايدز اللي هو الدكستران اللي يكون موجود بالدنتال بلاك وتؤدي إلى الدنتال كاريز تسوس الأسنان. Group A Streptococci strep pyogenes cause disease by 3 mechanisms. إذا ميكانيكيات اللي عن طريقها الستريب بايوجينز اللي تسبب المرض. Number 1 pyogenic inflammation أقصد بها العملية الالتهابية اللي تكون يعني تولد حرارة وأكيد طبعا أغلب الأحيان تولد بص such as pharyngitis and cellulitis اللي هو قلنا التهاب الحلق أو التهاب البلعوم pharyngitis cellulitis الالتهاب النسيجي. الإكزوتوكسين برودكشن إنتاج السموم الخارجية. Number 3 الإميونولوجيكال ميكانيزمز الميكانيكيات المناعية which occurs when antibody against component of the organism cross reacts. إذا الأنتيبودي اللي تتكون ضد مكونات معينة بالأورغانيزم cross reacts يعني نسميه تفاعل رد الفعل with normal tissue الأنسجة الطبيعية or forms. إذن هاي ميكانيكية الأولى إنه antibody يسوي cross reacts للأنتيبودي طبعا هنا يتكون against component of the organism cross react ويا الnormal tissue بجسم الإنسان or forms immune complexes أو تكون
الاميون كومبلكسز. عرفنا شنو الاميون كومبلكسز؟ يعني انتيجين انتي بودي كومبلكس that damage normal tissue اللي يحطم النسيج الطبيعي such as rheumatic fever and acute glomerulonephritis. إذن عندنا two examples of immunological mechanisms هي rheumatic fever والacute glomerulonephritis اللي الستريبت بايوجينز cause disease. إذن هذه كمثال للاميونولوجيكال ميكانيزمز اوف جروب اي ستريبتوكوكاي اللي هي ستريبت بايوجينز. اذا عندنا 3 ميكانيكيات ممكن عن طريقها تسبب المرض. جروب اي ستريبتوكوكاي produce inflammation related enzymes such as بالنسبة للانزيمات اللي مرتبطة بالانفلاميشن اللي تسببها الجروب اي ستريبتوكوكاي like hyaluronidase enzyme degrades hyaluronic acid يحطم الهيالورونيك acid which is the ground substance اللي هو المادة الأساس of subcutaneous tissue الأنسجة اللي تكون subcutaneous يعني مو السطحية السب جواها. facilitate the rapid spread يسهل الانتشار السريع of strep biogene in skin infection cellulitis. قلنا احنا مو بس طبقة سطحية subcutaneous تحت الجلد فتسبب facilitates rapid spread يعني تسهل وتسرع الانتشار السريع للستريب بايوجين من السكن يروح وين؟ يروح للأنسجة فيسبب سيلولايتس التهاب النسيجي عن طريق تحطيم الهيالورونيك أسيد بواسطة أنزيم الهيالورونيديز. In addition, group A streptococci produce important toxin and hemolysins. إذن أيضا تنتج سموم toxins and hemolysins. Number 1 الأريثروجينيك toxin. Number 2 streptolysin O is the hemolysin. It causes beta hemolysis. إذن يسبب البيتا هيمولايسيس. It is antigenic. إذن هو بنفس الوقت هو كأنتيجين and antibody to it. إذن اللي هو أي antibody SO streptolysin O. إذن يعتبر streptolysin O كأنتيجين راح يتكون ضد antibody أسميه ال ASO يعني antibody for strepto O. ال A هو اختصار للانتيبودي. مفهومة؟ إذن streptolysin O كون بيتا هيموليسيس كأنتيجين. زين. antibody will produce to it أسميها ASO اللي هو يعني antibody for streptolysin O develops after group A streptococci infection. إذن الانتيبودي will develops after group A streptococcal infection اللي هو ال ASO. The titer of ASO antibody can be important in the diagnosis of rheumatic fever. التايتر أقصد بيك إن شرحناها بمحاضرة سابقة تركيز الانتيبودي اللي هو ال ASO antibody أسميه لأن antibody to streptolysin O can be important يكون كلش مهم بتشخيص الروماتيك فيفر الحمى الروماتيزمية. حسب التايتر أقدر أقول عندي حمى روماتيزمية أو لا. طبعا هو عادة التايتر متعرف عليه بالمختبرات أكثر من 200 IU International Unit. إذا أكثر أعتبره روماتيك فيفر، إذا أقل مو روماتيك فيفر. إذا حسب التايتر مو أكو نوع من التشخيص وجود أو عدم وجود الانتيبودي، لكن هذا حسب التايتر يكون الدايجنوسيس اللي هو قلنا أكثر من 200 IU International Unit. زين. بايروجينيك إكزوتوكسين. إذن الإكزوتوكسين الخارجي اللي يسبب حرارة is the toxin responsible for the most cases of streptococcal toxic shock syndrome. It has the same mode of action as does staphylococcal toxic shock syndrome.
بالنسبة للبيروجينيك اكزوتوكسين A نفس ال TSST بالستاف، واثنيناتهم يعتبرون كسوبر انتيجين. عرفنا شنو السوبر انتيجين؟ قلنا اللي يسوي تحفيز عالي لإفراز السيتوكين عن طريق التي سيل والماكروفاج cause the release of large amount of cytokines from helper T cell and macrophages. هذا هو السوبر انتيجين. إذن البيروجينيك اكزوتوكسين A نفس التوكسين اللي هو ال TSST بالستافيلوكوكس، نفس طريقة العمل، واثنيناتهم طبعا يسوون توكسيك شوك سيندروم. ستريبتوكوكال فارنجايتس، ستريبتوكوكس بايوجينز. فارنجايتس قلنا التهاب البلعوم او التهاب الحلق اللي هو يسبب ستريبتوكوكس بايوجينز جروب A ستريبتوكوكس is the most common bacterial cause of pharyngitis. أكثر الأسباب اللي تسبب الفارنجايتس اللي هي السور throat. They adhere to pharyngeal epithelium via pili. إذن راح تلتصق طبقة الأبيثيليوم بالفارينكس و cause pharyngitis عن طريق pili composed of lipoic acid and protein. is characterized by throat pain، ألم بالثروت and fever. كلها طبعا هاي من علامات الفارنجايتس. an inflamed throat، إذا الحنجرة الملتهبة and tonsils اللوزتين often with a yellowish exudate. راح يصير إفراز أصفر yellowish exudates. إذن تسبب التهاب الفارنجايتس أكثر بالسور ثروت، وأيضا يأثر على التونسلز. السبب هو الستريبتوكوكال بايوجينز. غالبا يكون عندي إفراز أصفر، لكن طبعا مو دائما. سكارلت فيفر، الحمى القرمزية. if the infecting streptococci produce erythrogenic toxin and the host lacks antitoxin. إذا بهالحالة البكتيريا تفرز الأريثروجينيك توكسين والهوست يفتقد إلى الأنتيتوكسين، يعني ضد السموم. سكارلت فيفر يعني الحمى القرمزية may result. ستروبري تانج هو العلامة المميزة اللي يسميها لسان الفراولة. ستروبري تانج لسان يشبه بالضبط الفراولة. is a characteristic lesion seen in scarlet fever. أكثر علامة من العلامات اللي تميز الحمى القرمزية هو نسميها لسان الفراولة، strawberry tongue. post-streptococcal diseases يعني بعد الإصابة بالستريبتوكوكلز، هذا معناها post-streptococcal diseases كcomplications للإصابة الأولية بالستريبتوكوكلز. هذا معناها البوست ستريبتوكوكال ديزيزز. نمبر 1 الأكيوت glomerulonephritis typically occurs from 2 to 3 weeks، بعد أسبوعين إلى 3 أسابيع after skin infection by certain group A streptococci. streptococcal type in children، أكثر شيء طبعا أكيد يصاب بها الأطفال. is more frequent after skin infection than after pharyngitis. إذن أكثر تحدث بعد الإصابة إصابة الجلد أكثر ما بعد الإصابة بالفرنجايتس. The disease is initiated by antigen antibody complex. إذا المرض يبدي عن طريق الكومبلكسز immune complexes اللي هو الانتيجين antibody complex on the glomerular basement membrane. بالبيسمنت membrane الغشاء القاعدي بالجلوميرولار that damage the endothelium of glomerular capillaries بالأوعية الشعرية الدموية للجلوميرولار، يعني هي الكبيبات الكلوية، يسوي damage للإندوثيليوم طبقة الإندوثيليوم. Number 2 الأكيوت روماتيك فيبر is due to an immunological cross reaction. عرفنا شنو الكروس reaction between antibody formed against a protein of strep biogenes.
and protein of on the surface of joint, heart and brain tissues. إذا هنا cross reaction بين راح يتكون انتي الانتي عادة يتكون ضد الام بروتين لبكتيريا ستريب بايوجينز. نفس هذا الانتي اللي يتكون لان كروس رياكشن وين راح يحارب البروتين الموجودة على سطح المفاصل الجوينت والهارت والبرين الدماغ والقلب. يعني الانتي عند الإصابة يتكون عند الإصابة بالستريب بايوجينز نتيجة احتوائها الأما بروتين. نفس هذا الانتي وين يحارب البروتين الموجودة لتشابه هذا البروتين ويا الأما البروتين الموجود على المفاصل والقلب والدماغ بالدماغ. هذا البروتين يشابه الأما بروتين، فالانتي اللي يتكون ضد الأما بروتين راح يحارب البروتين الموجودة بالمفاصل وبالقلب والبرين. هذا سميها cross reaction. It is an autoimmune disease. إذن هو أحد أمراض المناعة الذاتية. ليش؟ لأن هاجم self protein. Most cases of pharyngitis caused by group A Streptococci occur in children age between 5 to 15 years. بين 5 إلى 15 سنة أغلب الحالات. And hence the rheumatic fever occurs in that age group. ولهذا rheumatic fever أكثر الأيج جروب هو تصير بين 5 إلى 15. ASO titer and erythrocyte sedimentation rate معدل ترسب الكريات الحمر والASO titer are elevated. إذا كعلامة للروماتيك فيبر قبل شوي شرحناها هي الASO titer الأنتيبودي المن هذا الأي الأنتيبودي SO ستريبتولايسين O، والإريثروسايت سيدمنتيشن ريت اللي هي الESR يعني معدل ترسب الكريات الحمر. اثنيناتهم راح يرتفعون بالنسبة لهذا التايتر بالنسبة للإريثروسايت سيدمنتيشن ريت أيضا راح يرتفع. هاي اثنيناتهم أهم علامات الإصابة بالروماتيك فيفر الحمى الروماتيزمية. Transmission. Most Streptococci are part of the normal flora of the human throat. إذن كجزء من النورمال فلورا بالثروت skin intestine but produce disease when they gain access to tissues or blood. إذا لما هاي كنورمال فلورا موجودة بالثروت والسكن بالانتستين، لكن شو وقت تسوي ديزيز؟ لما gain access لما تصل إلى الأنسجة وإلى الدم يلا تسبب المرض. Streptococcus agalactiae also known as group B Streptococci اللي هي GBS. إذا تسمى أيضا جروب B Streptococci يكون بيتا هيموليتيك أورجانيزم and Streptococcus genes that carries the Lancefield group B antigen. The GBS are encapsulated organism إذا محاطة بكبسول and 10 antigenically distinct capsular serotypes. إذا 10 serotypes أنواع مصلية نسميها capsular serotypes خاصة بالكبسول have been described 1A 1B from 2 to 9. Habitat and transmission. إذا طريقة انتقالها وأماكن تواجدها. Main habitat is the human vagina. إذا بالفاجينا بالمهبل. Transmission occurs during birth والانتقال خلال الولادة. Laboratory diagnosis based on gram staining appear. إذا عن طريق الجرام ستين. Number 2 culturing of bacteria on blood agar زرع البكتيريا على البلد agar. ونمبر 3 serological test التحاليل المصلية by using ASO titration anti-streptolysin O titer اللي هو ASO يعني anti-streptolysin O titer. anti هنا بمعنى antibody. أنا أقول anti للأنتيجين بمعنى antibody. إذن anti-streptolysin O titer and ASO titer more than 200 IU international units are positive infection. يعني ورا ما يصعد عندي التايتر الانتيبودي ضد الستريبتولايسين او يعني انتي ستريبتولايسين او اذا صعد عندي التايتر الاعتماد على التايتر يعني مو بوزيتيف ونيجاتيف. اكو تحاليل اقول اما بوزيتيف موجوده او نيجاتيف، لا مو بوجود الانتيبودي او عدم وجوده، لا اعتمادي هنا بالتحليل على التايتر يعني قد عندي تركيز. إذا التايتر ما يكون أكثر من 200 IU international unit راح يكون عندي التحليل بوزيتيف يعني وجود الروماتيك فيفر. treatment penicillin G or amoxicillin
oral penicillin V can be used. Number 2, in penicillin allergic patients, azithromycin and clindamycin can be used. Prevention of streptococcal infection usually with benzathine penicillin once each month for several years. يعني حباية ناخذ عدة سنوات. ليش؟ لأنه احتمال رجوع الانفكشن. In person who have had rheumatic fever is important to prevent recurrence of the disease. لكي نمنع recurrence of the disease. لكي نمنع عودة رجوع المرض recurrence، رجوع المرض مرة ثانية. لأنه يعتمد قلنا هذا التشخيص على التايتر، يعتمد وجود المرض أو عدم وجوده. فأني المفروض العلاج ينخذ لسنوات، ننطيه لسنوات مو لفترة قليلة، لأن يبقى بالدم فترة طويلة. Streptococcus pneumonia. Important properties. Pneumococci are gram-positive lancet shape بشكل اللانسيت. cocci arranged in pairs. diplococci تترتب بأزواج بشكل أزواج، سميها diplo يعني اثنين مضاعفة. or short chains أو بشكل سلاسل قصيرة. The term lancet shape means، شنو معنى lancet shape؟ means that the diplococci are oval with somewhat pointed ends. يعني من جهة تكون oval بيضاوية، ومن جهة الطرف الثاني يكون نهاية pointed يعني حاد، يعني حادة يعني مو عريضة. شوفوا هذا الواضح هنا اللانسيت شيب. شوفوا هنا الجهة يكون oval بيضاوية، وجهة لا pointed يعني طرفية. Streptococcus pneumonia is the main cause of community acquired pneumonia. أكيد تكون أكثر حالات النيمونيا اللي ذات الرئة بالمجتمع تكتسب هي Streptococcus pneumonia and meningitis التهاب الصحايا and children and the elderly. إذن بالأطفال وبكبار العمر. and of sepsis in those infected with HIV. تسبب sepsis اللي تعرفون الدم بحالة الإصابة بالHIV فيروس يعني نقص المناعة. The organism also causes many types of pneumococcal infection other than pneumonia. إذن ممكن تسبب pneumococcal infections غير النيمونيا. These invasive pneumococcal diseases include، إذن هاي النوع invasive الغازية للpneumococcal diseases أمراض النيموكوكاي include bronchitis, rhinitis, acute sinusitis, otitis media, conjunctivitis, meningitis, sepsis, endocarditis, peritonitis, pericarditis, cellulitis and brain abscess. إذن كل هاي الحالات، هاي الأمراض غير النيموكوكاي. إذن بالإضافة إلى النيموكوكاي تسبب invasive pneumococcal disease like these diseases. The most important virulence factor is the number 1 capsular polysaccharide. إذن تحتوي على الكبسول اللي يتكون من مادة البوليساكرايد. number 2 pneumococci produce IgA protease. إذن إنزيم البروتياز. IgA protease enhances the organism ability to colonize the mucosa. إذن تشجع إلى استعمار القابلية الاستعمارية للأورغانيزم بطبقة الميوكوزا of the upper respiratory tract. بالupper respiratory tract بالجهاز التنفسي، القناة التنفسية العليا by cleaving IgA. ليش؟ لأن البروتياز انزيم اللي IgA protease يسوي cleaving يعني يشطر أو يقسم ال IgA. number 3 pneumonia often begin with sudden chill. إذن البرودة المفاجئة fever, cough and pleuritic pain يعني الآلام الجانبية جنب يسموها. sputum is red or brown rusty color. السبيوتم راح يكون لون مالته من أحمر أو جوزي، يكون نسميه rusty color يعني شكل لون الصدع يكون أحمر على جوزي. Diagnosis. Definitive diagnosis of infection with streptococcal pneumonia generally relies on
relies on isolation of organism from blood or other body sites. إذن أهم خطوة بالdiagnosis هو isolation، عزل المايكرو أورجانيزم سواء من البلد أو من الدم أو يعني مكان آخر بالجسم. Tests are also available to detect capsular polysaccharide antigen in body fluids. إذن التشخيص المهم الموجود التيست هو for capsular polysaccharides للكبسولة مال البكتيريا. Thank you for your listening.